طلع معكم عباد Gaming، شفت جديد عن Genshin Impact. فيديو اليوم راح فرجيكم الثاني والثالث اللي هو من ال boxes، اللي هو ال merchant ال Marvelous Merchandise. ان شاء الله بحاول الباقي نزلهم up to date، بس لانه هدول already انا تاخرت عليهم لاني انا دوامي كثير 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 مشغول، ولعبه مثل Genshin Impact ما بقدر والله العبها وين ما كان او صورها وين ما كان او نزل فيديوهات امتى ما كان. فبس وخلونا هلا نبلش بالفيديو. خلينا نشوف ال box الثاني شو فيه. بنفوت طبعا لهون، بعدين بنفوت لهون. People say that strange person has been spotted in vicinity of Springvale. خلينا نروح على Springvale، Springvale، Springvale. ايوه Springvale. قالوا شو؟ تعالوا نروح على Springvale ونشوف هنيك، اكيد قدام البيوت، هو ما راح يكون بالشارع ممكن. خلينا نشوف وبنعرف. اللعبة علقت ولا طول؟ بس شكله طول بس. ايوه هو عم يقولوا ب Springvale. بقى تعالوا نطلع لفوق ونشوف شو بده اليوم وشو بده يعطينا. Springvale، Springvale. هون وين البشر طيب تبعت اللي هو موجودين؟ ها ليكو، نروح نكلمه. Ah, I see you've willingly returned. That must mean you trust me, even if only a little. طبعا شكله رائع. Paimon's heard of scams that start like this, though. They rope you in with all the benefits in the beginning, so you let your guard down, and that's when they get ya. لو انت شكلك عم تغش علينا. Please. تعطينا شغلات I حلوة don't rely بعدين. on شو scams اسمه؟ to make my mora. I rely on my keen sense of business trends. خلينا نشوف شو بده اليوم. I'm here to do some business. The item needed today are as such. ممتاز، عنا منها كتير. Redeem marvelous. هلا بدنا الصندوق تبعنا. شو هذا الطو؟ Here you are gonna good. هلا هذا فتحناه. اليوم شو نفتح؟ مي ولا كهرباء؟ كهرباء. حلو حلو، 20 mora و30 primogems و8 من الكبيرة. كثير حلو. خلص شكرا وبنشوفك بكرة. بقى بس شفتوا شو عطونا اليوم وشفتوا شو بده. بقى جهزوا حالكم وشوفوا وين بتلاقوه. ثالث اللي هو ال Marvelous Merchandise. بقى خلينا نشوف اول شيء شو ال hint، وين راح نلاقي ليون مدري شو اسمه. نفتح ال Dawn Winery، هي محل ما ديلوك شغال. Dawn Winery وين كان؟ ايوه ليكا. نروح على هاي، خلينا نروح نشوف شو وين حنلاقيها. اكيد حنلاقيها برا، من هون يمكن يبين معانا او مبين معانا شي. وين البشر اصلا اللي هون؟ هون ما في شيء مزين. ايوه ليكو لقينا ليبن اسمه كان. I was once a merchant of curios. Why curios, you ask? Well, because logically speaking, the rarer something is, the more expensive it is. Well, Paimon's super rare. There's only one in all of Teyvat. So, where's the Mora? Something big is about to happen to our world. And what do you think is going to become scarce once that happens, hmm? ايوه، عم يقول لك انه في شيء خطير راح يصير بالبلد. خلينا نشوف شو بده هلا. Today are as such. ما عندي منها كتير. هي اعطيناه. خلينا نفتح صندوق هلا. فتحنا هاد، فتحنا هاد. نفتح الريح، نفتح الريح. اوه، هدول حلوين والله، هدول رائعين كمان، مو حلوين بس، هدول كتير كتير حلوين. Xingqiu والله حلوين بصراحة. ثلاث كتب من ثلاث انواع. هلا فينا هيك يعني تعلي ال talent تبعنا. صندوق. okay، معناها بس وهون نكون وصلنا لنهاية الفيديو تبع اليوم. ارجو ان تكونوا استمتعتوا فيه، اذا استمتعتوا فيه لا تنسوا like الفيديو، تشتركوا معنا بالقناة عشان يصلكم كل جديد مني. بشوفوا اخر فيديوهات تانية. مع السلامة.